معليش، لا بغى ما يكون سحر او تغير سحر باش يبان باللي رانا نقوا المقبره. احنا الغاية تاعنا من هذا المبادرة هي تنظيف المقبره. بسم كما الله. هذا الكتاب هذا خصيصا، هذا نتكلم عليه الجماعة اللي فاتت. هذا خطره فاتت جات مواطنه، جات مبادرة مسكينه تبادر، قالت لنا هنا كاين سحر، تلبست مسكينه لا غالب ندر، قالت هنا يوجد سحر، اليوم ما جاش حتى تما لقينا سحر، ربي يوفقنا. حول السحر اول شيء. رسول الله. صور منه عاد ما تصورش. لا اله الا الله محمد رسول الله. صحيح، هذا اول صح. هذا ثاني لقيناه محلول في قبر عند الراس تاع قبر. بارك الله فيك. شولا راه فيه هنا، ما على باليش هذا فاسوخ ولا ما على باليش كاع شولا هذا راه فيه. ها voilà كاين هذا وراه الاخر. هذا الكتاب الثاني، هذا الكتاب الثاني. لا راه مشمخ. مطلة بيد الله عز وجل. الله يديكم شيخ. شنو اللي عنده تليفون يطلعه شوي، اللي عنده تليفون يطلعه شوي، يطلع شوي يطلع. شوف هذا ثاني. هذا الكتاب الثاني. لقينا شو لقينا زوج مفاتيح هما لا في تقاشير، ولقينا كادنا، هاي لا كادنا. لا اله الا الله محمد رسول الله. دوك هذه كادنا، دوك نقدر نحلوها. شيخ سيب هذاك المفتاح على ربي. ما هذا راه راشي وما غاديش يدخل. راشي الا ما كانش نديروا شوية زيت، ندبروا شوية زيت. ندير لها حاجة داخل باش ما ان شاء الله يحفظكم شوية. لا بصح هذه اللي تنحل، هذه دوك نحلوها باذن الله. هرت حلها، هرت حلها. هذا بيك قول بسم الله حلها. الحل عادي تنحل. شينا مش عشرة فيها الداخل. هذا باين خليه هنا. ها هذه التقشيره اللي كان فيها كادنا، هذه التقشيره اللي كان فيها كادنا. لقينا هذه ثاني قبر واحد لقينا فيه اربع اسحار، قبر واحد لقينا فيه اربعة. هذا منهم، هذا منهم، هذا واحد منهم. تقشيره ثاني الكادنا، وهذه ولقينا واحد الحديدة فيها كي البولون ثاني دايرينه كاع فيها. هذا اللي لقيته، هذا ثاني معاهم. واه. ديك الكحله بوسه كحلة. بارطاجونا ال live جماعة، بارطاجونا ال live جماعة. الشيخ راه يحل في العقدة، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. شحال راهم دايرين هنا؟ بسم الله. تريكو هذا دي باردير هذا. مش عارف. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الله يخليكم بارطاجونا، بارطاجونا ال live تاعكم، بارطاجونا ال live تاعكم باش تعرفوا هنا في مقبرة. اللي يقول لك تقشيره. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. سبحان الله لا حول ولا قوة إلا بالله. عندي لي هذيك أخي. عطوا لي كونات، عطوا لي كونات. هاري شيخ هاري. الله سيكون. لحد الان رانا جماعة بارطاجوا ال live جزاكم الله. توكلوا عليهم ربي، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. شيخ شيخ هذاك مشي شاب لا؟ والله ما نبالنا بقايا ولا جاكين هذا. هذاك الشب الله اعلم الشب. هذه حاجة جايبة ولا كريستو. السحر هذه راهي عديدة، حسبنا الله ونعم الوكيل. هذه ما عرفناهاش كاع شنو هذا. هذه كريستو هذيك واقيلا اللي كانوا يغسلوا به بكري. واخا شوف، خلي نشوف. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذيك هذا راه فيه تكيت تربة ما باينش راه فين. هذا imagine هذا اللي جاب بورسه دارها هنا ولواها. هادو جبدناهم من قبره باش نعطيكم معلومة. هادو ما لقيناهمش برا، هادو ما لقيناهمش في الارض، لقيناهم في قبر. لقيتها في قبر هذاك جماعة. ها يلا ها شاف الزوجة، كادنا الزوجة، ها كادنا الزوجة، ها كادنا الزوجة. صفتوا شوية الله يفتح عليكم. هذا لباس داخلي هذا تاع امراة. سكتوا شوية الله يفتح عليكم. سكتوا فيها شوية. هذا في قبر واحد جبدنا زوج كادنات، كاينه هذه ولا يزل حلوا فيها، وهذه الثانية بها بالمفتاح تاعها يلا، ومانيش عارف شنو راهم دايرين فيها هنايا. هذا نوع من الرباط، هذا سحر الرباط هذا ولا سحر تعطيل وكذا. الله اكبر. جمجومات يا راه جمجومات. بسم الله. شوية ولا هامة هامة. ما تقريش ماذا ما تقريش. لا لا لا. زيد هذاك مرقي هذا. ما مرقي في زوج ما مرقي. هاي ليه. كاينه كارنه واحدة اخرى. لا اخي هاي طرطقها، هاي لا طرطقها. حمبوك هاي الكادمه هذه طرطقناها، ها الحمد لله. زيدوا حلونا هذه، شكون يدي حلها؟ سامر سامر سامر. هرسها هرسوها هرسوها. شو هذاك الكتاب الخضر هذاك راه فيه هذا لحم. إلهي شوية ما إلهي شوية نديرونجي من بعد. لباس الداخل ديال الداخل. انا ما كاتب والله. اخي هذاك المفتاح ثاني رمية في التقشيره، مفتاح عاره تم في يدك في يدك. كاين هذا فك ثاني فيه قبر مدفون ما على باليش هذا الشيء كان يدير في قبر مع الله. الله حسبنا الله ونعم الوكيل. طلاسم هذا ثاني. كتاب هذا كتاب ثاني راه مشمخ. لا عندك لا حليتها كبيرة انا. معليش كيف الماء كيف خوتي بارطاجوا الله. هذه كادنو. كادنو ثاني هذيك. هذه كادنو في قبر واحد. ثلاث كادنو. كادنو نحلها. حسبنا الله ونعم الوكيل. روح لاخويا. هاك حلها. كادنو الثالثة. لا فاتح. لا لا ما تنحلش. ما تحلش. المفتاح راه مراجع. الحجرة في المسجد. شتو حجره، ها حجره مع سحر. انت تشوف حجره تقول انت هذه حجره، في الحجرة يديروا سحر. حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا ثاني ما يشعبش ولا. ليكم معكم الشاشره ليكم عطوهم الشيخ. معليش معليش. مغرب. معليش مغرب ثاني. قيس قيس خش. يقلع l'entourage، يقلع l'entourage تبلع كيما تاع مقابر l'entourage وتبلع l'entourage وتبلع. المقبرة تاعنا محتاجه قرا هما اللي مستعجل. قرا هذيك كاينه فيها ملحد عمومي، ما كاينش في المقبرة تاع ادي كاينه فيها كل شحم فيها هذيك مخوينها وقراها. كاين اللي مريض فيه diabète انارة، غدوه زلزال، غدوه فيضان، نحتاجوا هنا الدفن في النهار وفي الليل، نحتاجوا انارة في المقبرة. la clôture حيط هنا معرضه لنبش القبور من طرف الحيوانات اكثر من الانسان، حيوانات داخلين. الحمد لله راه تم بفضل الله ثاني فتح الخادمة الثالثة هذه ولا الزوجة؟ الثالثة لا الزوجة، كاينه واحدة اخرى الثالثة. هذه الزوجة، ها انا قمنا بفتح الزوجة الحمد لله. هذه صابوها في قبر، هذه مردومه. شوف قرعه داريه صغيرة clôture، حسبنا الله ونعم الوكيل. غطسها في الماء. بارك الله فيكم، ربي يجازيكم. خلاص نزيدوا نحلوا ان شاء الله. روحوا عاونونا عاونونا عاونونا، المبادرة تزيد تكبر. اللي يبغي يجيب لنا صافا، اللي يبغي يجيب عاون حاجة، يد العاملة، سقى عليكم، روحوا عاونونا.